السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم. دائما نلتقي حتى نرتقي. في الفيديو تاع اليوم ومع سلسلة الدخول المدرسي اللي وعدتكم بها، كاين اللي طلبوا مني إعادة الحافظة. تلقاو الرابط تاعها الفوق تشوفوه. درت كنت دايرته لايف وكاين اللي يحبوه فيديو. عن قريب إن شاء الله لا قدرني ربي راح نديرو معكم فيديو. هنا راح نشارك معكم حافظة تاع الابتدائي. جبت قطعة تاع سكاي تاعي، جيبي سكاي اللي حبيتي انتي. كاين اللي سألوني على هذا سكاي من شريته، انا كنت شريته من قبل في البليدة، ولاية البليدة عند المقابل الإذاعة. جبت قطعة العرض تاعها 35 سنتيم والطول تاعها 64 سنتيم. يعني انتيا جيبي جيبي ورقة أكات وقيسي عليها وزيدي شوية باش يقدر يدخل الكراس ولا الأوراق الامتحانات. كنت طويتها على 2 كيما راكم تشوفوا، ودرت لها هذاك الشكل الدائري اختياري، يعني تقدري ديريها مربع، انا فقط حبيت للتزيين. جبت البيروكي تاعي ودرت به هذاك الشكل دائري، ولا جيبي طبسي ولا اي حاجه، يعني حاجه دائريه. فوالا نحيت هذاك الزوائد ديالي بعد ما قصت. وثاني نقولكم باللي القياس سورتو في السكاي لازم تستعملوا الكوس باش تاخذوا الزاويه القائمه تاعكم. لازم الشكل تاعكم يجي مربع ولا مستطيل، فهمتوني؟ يعني ما يكونش زائد منا ولا منا. جبت هذا البولي بانك اللي كنت وريته لكم من قبل ونحب نخدم به لان الثمن تاعو قلت لكم رخيص، يجي هكذا على شكل رولو شغل بيه. حطيت سكاي على الوجه تاعو لا دوبلور هذيك ولا البي على القفا وخيط. ومن بعد وليت نغطي الخياطه ديالي كيما راكم تشوفوا. ما تنسوش الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل صلاة والسلام. وما تنسونيش أيضا بالاشتراك والجام وتفعيل زر الجرس باش يلحقكم كل جديد. ديروا على الكل باش يلحقكم الإشعارات التوعية. هنا كما راكم تشوفوا أني نخيط هذيك الخياطة، يعني نخبي الخياطة تاعي. هو هذا لا دوبلور والعرض تاعو 4 سنتيم، أنا كنت خيط من قبل 1 سنتيم وزدت طويت 1 سنتيم صافي 2 سنتيم، قعد لي 1 سنتيم منا و1 سنتيم منا صافي 2 سنتيم. تفاهمنا؟ يعني عريض ويخدم لك ما شاء الله. شوفوا هنا راني نحاول نسويه باش ما يجينيش معبن ونغطي. انا بديت من هذه باسكو هذه اللي راح نطوي عليها. هذا عمل سهل وبسيط. تشري سكاي ب40 في المتر ولا كاين تا 50، كاين يعني اسعار مختلفه. خيري انت اللي حبيتي، المهم خيري سكاي اللي يمشي على الماشينه تاعك. فوالا شوفوا هنا الخياطه اللي نوري لكم فيها. نحيت هذوك الزوائد بيان سور، نقي الخدمه تاعي. وحنا في الجلود عامه نخدموا بالبريكي، لازم نحرقوا الخيوط باش ما كيما نقولوا حنا نقتلوهم ما يزيدوش ينوضوا. هنا شوفوا كنت نقيس، خذيت القيس تاعي 23 سنتيم. جبت المتر تاعي وقصت 23 سنتيم، راني كتبت لكم لازم يكون نفس القياس 23 23 23. حكمت بالمساسك هادوك باش كي نخيط تجيني سهله. يعني هذا القيس لازم يروح كامل مع 23 سنتيم. وايضا اللي دخلت دركا وشافت الفيديو نقول لها راني دايره مقلمه بسحاب ومقلمه بسحابين، يعني فرميجه وحده وزوج فرنيتور. تلقاو الروابط تاعها ثاني هنايا، خضروا الفوق تلقاو الرابط تاع المقلمه بسحاب ومقلمه بسحابين، وفي نهايه الفيديو ايضا تلقاو الروابط تاعهم. وان شاء الله تطبقوا العمل هذا سواء درتوه ليكم ولا الاولاد تاعكم ولا درتوه كمشروع. شوفوا هنا قلت لكم راح ندير البي هذايا صاير داير على المقلمه تاعي، على عفوا على الحافظه. كنت نهضر على المقلمه قعدت في المقلمه. شوفوا اللي ما تحبش دير البي تطوي وتخيط من الداخل كيما راني نوريكم. فوالا ومن بعد دير البي غير الفوقه. شفتوا هكذا كي تكملي ديري البي غير من الفوق. شوفوا كي تقلبوها منا ما يجيش فيها البي، لكن انا الزبائن تاوعي يحبوها هكا صافي درتها على حسب طلب اللي يحبوه كيما نقولوا. فوالا طويت 1 سنتيم من تحتها. وهنا نقول لكم بلي عندي 3 قطع، القطعه الاولى الثانيه ولا دوبلور هذيك. بديت نقص شويه باش تجيني هذاك الشكل دائري يدور معايا بالعقل. شوفوا
ايضا حبيباتي اللي تكون ما تعرفش تتحكم في الماشينه، راني دايره في القناه درس الخطوط، تقدر تروح تولي للقناه الفيديوهات القدم تهبط، ونخلي لكم رابط تاعو في صندوق الوصف. ايضا تروح تشوف درس الخطوط باش تتعلم تتحكم في آلة الخياطة. فوالا هنا للنهاية خليت 1 سنتيم وزدت طويت البي تاعي. وبوان داغي ما ننساوهاش، وكما دائما نقول هذا العمل موجه للأطفال، سواء كانوا أطفال صغار ولا في الصيام ولا في الليسي. كيفي حاولي تخدمي خدمة مليحة. أنا هنا استعملت الخيط اللي قلت لكم عليه من قبل، الخيط تاع السكاي يعني الخشن. شوفوا هنايا هاوليك 1 سنتيم اللي خيطوه، هاوليك 1 سنتيم اللي نزيد نطويه، صافي 2 سنتيم. قعد لي واحد منا صافي ولاو 4 سنتيم. فهمتوني؟ هاي شوفوا كيفاش تجي العمل نقي ونظيف، والزبائن تاعك يحبوا العمل تاعك ويقولوا لك يعطيك الصحة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. استغفر الله العظيم واتوب اليه. ما تنسوش الاستغفار، ما تنسوش الدعاء وانتم ما تخدموا، ما تنسوش ايضا ذكر ربي سبحانه. لازم دائما في العمل تاعنا تقولوا بسم الله وربي يسهل عليكم ان شاء الله. والاتقان في العمل كما دائما نقول. الهدف تاعنا هو الخدمة تاعنا تخرج نقية، تخرج شابة، وتعجب الشخص اللي راح يديها، الزبون ولا الزبونة اللي راح تديها. اكيد الدراهم ثاني مهمين، لكن قبل حاجات تكون السمعه تاعك. يدي هذاك الشخص ما يقولش باللي داها منا وتقطعت له منك، يقول لك هذاك ما يعرفش يخيط، هذيك ما راهش تخيط. لا لازم كي تديها كي تزيد تعيط لك ماشي تقول لك تقطعت لي ولا تفرقت لي، تقول لك زيدي خدمي لي، ولا جابت لك واحد اخرين يخدموا لك. هذا هو الشعار تاعنا دائما. الشعار تاعنا التسويق هو انك يعني خدمتك هي اللي تبيع روحها، هي اللي تدير تسويق يعني انتي ديري تسويق لنفسك. هذا واش حبيت نقول. واكيد اللي عندها اولادها ولا الزوج تاعها تخدم هكذايا، وتحطهم مع مقلامات تاع سحاب واحد تاع فرنيتور وحده ولا زوج، وتعرضهم للبيع. الناس راح تحبها اكيد باسكو راح تشد مده طويله. هنا شوفوا راني نغطي عفوا بالخياطه ديالي. شوفوا راني نسوي ودائما نخزر من تحت باسكو باش ماشي حتى نخدم بعد نلقى روحي راني مواسيه. فهمتوني؟ شوفوا وراني نخدم وني نسوي فيها. شوفوا باش تخرج من الفوق ومن تحت كيف. هنا وصلنا لنهايه العمل تاعنا. شوفوا الله يبارك كيفاش تخرج العمل. جبت هذه لي تاع لي بوطون تاع القفالي تاع الازرار، جبت لي مول تاعها والقفالي. هنا كي تروحوا تشرو كاين قفالي يجوا يعطيلك 4 زوج يجوا كبار نديروهم من الوجه الفوقاني، وزوج يجوا صغار نديروهم من الوجه الخلفي. انا اخترت هذا اللون، تقدري تختاري نوار، تختاري اي لون اللي حبيتي. فوالا انا كنت نشري علب كبار، وخطره لقيت هذايا واحد يبيع هكذا باكيات صغار في باكي كبير وفيه بزاف الالوان، شريتهم. شوفوا هنا وريت لكم كاين الكبير او عفوا وكاين صغير، كاين الكبيره وكاين الصغيره. شوفوا يعني انت كي تروحي تشري يعطي لك 8. فهمتيني؟ هنا انا حبيت ندير قفلين، تقدري ديري وحده في الوسط. يعني هذه بما انها رايحه للتلاميذ الابتدائي باش كي يرفدوها زعما نقولوا كي يكون عندهم غير حصه تاع الرسم ولا ما يطيحولهمش الدوزان. هنا كنت القيس تاعي اللي طويتها كيما راكم تشوفوا مطويه هكذايا 25 سنتيم. من الجوانب منا بعد 7 سنتيم و7 سنتيم، ودرت القفل تاعي هذاك بهذاك الثقاب تاعي. شوفوا هنا نوري لكم ليمول، كاين اللي يجي من الفوق وكاين اللي يجي من التحت ماشي كيف بلاصيتو في لاباغاي هذيك، ودرت القفل تاعي. يعني هذه ولا غير تساعد بزاف العمل في هادو في الطابليه ثاني يحبوها بزاف شغل عمليه. فوالا شوفوا هنا كنت نقيس برك باش تجيني مستقيم، يعني ما تجينيش معوجه. كما دائما نقول لكم ونعاود لازم نتقنوا العمل تاعنا باش تجي الخدمه شابه. وانتم حبيباتي اللي دخلت دركا ووصلت لهنا وما دارتش الجام هذاك، روحوا ديروا الجام هذاك هو اللي حيطلع الفيديو. انتم ما خسرتوا حتى شيء كي ديروا جام. يعني حبيباتي ديروا جام، حطوا لي تعليق محفز،
وحطوا لي حاجه اللي حابينها، وما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس. كما على بالكم القناه راهي جديده يعني، وراح تطلع اكيد بتفاعلكم وبالجامات تاعكم بالاشتراكات تاعكم. مشتركين عفوا القدم نقول لهم يعطيكم الصحه نورتوا القناه، والمشتركين الجدد نقول لهم مرحبا، ألف مرحبا وسهلا بكم في قناتنا عالم الخياطة والجمال والطبخ. نورتوا القناة. فوالا هنا شوفوا كي كملت حرقت هذوك الخيوط اللي من الجو من تحت، ما قطعتهمش بالمقص باسكو ينسلوا كي تحرقيهم ما يزيدوش يعاودوا يتفتحوا. هنا تقريبا شوفوا وصلت لنهاية العمل تاعي. هاي ديك المقلمة وهاي ديك الحافظة اللي راهي رايحة لمولاها بالصحة والهنا وبالتوفيق في المدرسة نقوله. ونقولكم نتوما يعطيكم الصحة اللي قعدتوا حتى لدركا وشاهدتوا الفيديوهات، وما تنساوش كما قلت دائما الاشتراك وتفعيل زر الجرس. والسلام عليكم.